سلام البنات، اخباركم؟ جبت لكم les bonbons. انا غنسمي هادو les bonbons لحقاش اللوينات ديالهم غزالين. كملوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا شي لوينات خطيرين وجوهره. صراحة انا عمرني ما شفت بحال هاد اللوينات. شوفوا هاد الطيحه ديال التوب كي دايرة، التوب طايح وغزيول. شوفوا هاد اللوين هذا كي داير. عندكم هاد الزريرق هذا، انا غنصور لكم حتى الظهر ديالو باش تشوفوا التفاصيل ديال اللون كي داير، تشوفوا القدام ديالو وحتى اللون التوب كامل. المهم هادو هما اللوينات، صراحة عجبوني هاد اللوان، قلت ضروري ناخذ منهم ونوريهم للمتتبعين ديالي الغزالين. شوفوا هاد ال rose هذا صراحة حمقني، كيجي غزيول. ما تنسوناش البنات من حركة explore، طلعوا الفيديو. اللي بغى شي حاجة 10 القطع الفوق، ماشي ضروري 10 القطع غير من جوهره، تقدروا تخلطوا جوهره، كاينين موديلات اخرين. مرحبا بطلباتكم. اللي بغى شي حاجة يسكريني ليا غير الموديلات اللي بغى ويصيفط ليا على الواتساب. ختامها مسك باللون الاخضر الملكي، غادي تشوفوه دابا. شوفوا كيدير غزال صراحه، خداو من عندي بزاف ديال الناس هذا الخضر الملكي ديال هاد المناسبات.